نشوفوا الروتين الجميل تاع صاحبتي. هي جابت لك الشكاره ديال تشينا، désinfectيها bien sûr، ما كاش confiance. يما على الرجلين والله ما تسمع، دائما نقولها نقيلي عليا هذوك الرجيلات، نحيلي هذاك الشعر، والو. روحي البيجامه شابه مزينتها، جابت الفاكهة الله الله تعمر يوم تنقي bien sûr، نقي غير دوك الرجيلات، من بعد روحي هضري معانا، نقي غير هذوك الرجيلات. دارت له شوية ديال الصانيبو، الله الله تعطير المنزل، حتى الاخرى تاعها مزينتها. هاي هاي نظفت كلشي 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 كلشي. هذاك الفراش تاعها نهار كامل هي تزوخ علينا به، بصح شباب la vérité، نهضروا الصح الصح، حق ربي غير اللي شباب. اختي ما فهمتش انا، لا عندها دراري صغار ولا عندها دراري كبار اللي تزبلوا لها الدار. هاي ديك دركا خلاص، هاي بدلت ال couverture وكل شيء. ها ما تديش كاع البلاصة، برافو عليك مدام. زيدي يا درا هنا واش راح دير؟ OK ال papier تاعك، télécommande، voilà هذيك تحطها عند راسها، ما كاش كاع. قلت لك شعرك نحيه مادام راكي في الدوش، نحي الشعر يا madame. OK. ايوا هذيك الله مزينت. انا هذه توالمني يا اختي، انا عندي التقاشر والملابس الداخلية بزاف والله العظيم. قلت لك توالمني وحده كيما هذه والله غير شابه. OK هذا تحط فيها ال séchoir، les toilettes. اختي لازم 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 كل يوم، كل يوم النظافة، كل يوم النظافة، كل يوم، وديري له l'eau de javel باش تتنقى الحالة وت désinfecta الحالة كل يوم. انا هذوك اختي صراحة ما نحبهمش، هذوك الورد اللي نديروه في المرحاض ما نبغيهمش صراحه، ما نحبهمش. زيدي نقاتي الوجه يا اختي، الصابون يصنع لك الورد ويخرجه لك موس.